الإماراتية. الآن نحن في الحميضات، تقدم إلى منطقة أحمد العيد، اسمها منطقة أحمد العيد، بعدها تجي إلى مصلحة سليمان الأسعد، بعدها تجي الدشيشة، بعد الدشيشة تجي منطقة أتوامين وجرية العبيد، وآخرها تصير صحراء إلى دير الزور. بإذن الله بدنا نحررها من داعش وما يكون، ونقول لهم احنا بإذن الله قادمون، واحنا من أهل المنطقة بإذن الله قادمون نحرر أهلنا وكافة المدنية، أو المدنية كلهم أهلنا تحت، كبير صغير كلياتهم أهلنا، بإذن الله نحررهم من منطقة داعش. باقي على منطقة الدشيشة منطقتين بعد منطقة الحميضات، هي منطقة أحمد العيد، مزرعة سليمان الأسعد، ثم نصل إلى منطقة الدشيشة. وهدفنا هو كله تحرير المدنية من ظلم إرهابي داعش، لأنه ذاتنا احنا شفنا الظلم، يعني احنا من أهل المنطقة شفنا ظلم إرهابي داعش. وإن شاء الله يعني نطمن أهلنا المدنية هنيك في منطقة الدشيشة أن نتم لهم الأمن والأمان في هذه المنطقة.